بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في فيديو جديد من قناة يلا بينا نصطاد. النهارده طالعين نصطاد بدود الأرض، ربنا يرزقنا بكركور اهوت. احنا بنصطاد من طريقة إسماعيلية، أول مرة نجرب المكان دوت. المجموعة اللي معانا إيهاب ومعانا يوسف، قاعدين بعيد عني بشوية هنا. ربنا يرزقنا ويرزقكم إن شاء الله بإذن الله. لما تطلع معانا حاجة إن شاء الله هنوريها لحضراتكم. لسه ربنا كرمنا وطلع معانا كركور ده دلوقتي. أتمنى من ربنا سبحانه وتعالى يرزقنا بحاجة أكبر ونوريها لحضراتكم بإذن الله. هو طبعا الشمس جاية في ظهرنا، فمش عارف بقى مبينة الكركور لسه طالع اهو. ان شاء الله ربنا كرمه ببضية حلوة اهيت. تمام، قولوا بالهنا والشفا.